زياد، قبل ما نحكيو على مقابلة نهار الأربعاء، شنو اللي صار في نيجيريا؟ علاش النجم انهزم 3-0 ضد إنيمبا؟ اللي صار ما يشرفش كوره. معناها واحد كي تشوف برشا ظلم، برشا ظلم، ما خلوناش نلعبوا، ما خلوناش حتى في وقت من الاوقات ندخلوا في اللعبه. يعني حتى باش نعطيك exemple، تبدا coup franc اللي نحن باش نلعبوها، مازالت الكره في السماء وهو l'arbitre يزفر hors-jeu، يزفر faute. معناها pratiquement ما نجمناش نلعبوا واعطاهم زوز بونتو. يعني هيك علاش فما كل الغصة. الغصة قاعد que ce soit اللي نحن كفريق كامل وكجمهورنا. هيك علاش تشوف انت جمهورنا قداش متحمس. غدوه كان يعطيو 40,000 تذكره، 40,000 يتعبى ستاد، ويعطيو 50,000 يتعبى 50,000. هيك علاش، خاطر حرام فريق كما نجم الرياضي الساحلي بالمردود اللي وراه يخرج من Ligue des champions. نحن نستناو في برشا على مظلمة اللي كانت مظلمة كبيرة بالنسبة لنا نحن. هيك علاش معناها باش نكون عندنا esprit نتاع revanchard، que ce soit من نحن ولا من جمهورنا اللي باش يكون هو لاعب رقم واحد، مش باش يكون لاعب رقم هذا علاش هو.